وانا ما ازعلش من حد، اللي ما اسالش عليها تلاقيه برضه عنده مشاكل وشغل، واحنا في زمن طبعا مش الواحد لوحده، الواحد عنده برضه مشاكل، وعنده مشاكل البيت والعيال والحاجات دي. له يزمر لك يكبر بخاطرك. اقعد اقعد اقعد. ايه ده؟ ان اول حاجه نحاول. ليه انا بتكلم ما ربنا معاك الصبح بالليل كده. الصبح بالليل ايه ده؟ قول كده، قولها يا مرسل احسن حد. بس قول لي احسن حد يسالني فيها ابقى محرج قدامه. بس قول لي هديكوا كل اللي انتوا عاوزينه. انا عايز شقه وطعميه. فين لغايه دلوقتي يا عاطف؟ عاطف مين؟ انت عرفتني؟ طبعا. يا نهار اسود، ده انا مبهدل نفسي يا جدعان. ده انا مموت نفسي. كلنا ولايه، مش انت ولايه؟ ايوه هو الولايه. وانت تلاقيك انت كمان ولايه بس ناس. طماطم انا مش مصدق عينيا يا سكه طمطم. ازاي انا فرحان قوي اني رجعت. بس ايه اللي رجعك بدري؟ جاموسه راحت تقابل جاموسه عيني ما لقيتهاش، جاموسه ليلي لقطها بقره يا عيني يا ليلي.